صباح الخير. ان شاء الله هنتكلم النهارده عن recent nutritional approach of type 2 diabetes. احنا زي ما احنا عارفين المؤتمر بتاعنا التايتل بتاعه metabolic syndrome from guideline to clinical practice، والسيشن بتاعتنا nutrition management from guidelines to clinical practice. ان شاء الله محاضرتي برضه هتكون guideline to clinical practice. ايه هي الريسورسز اللي هتكلم منها؟ اخر American Diabetes Association دي published in January 2020، وكمان في consensus report about diabetes nutrition. انا عملت هنا في السلايدز دي هايلايت حاجه مهمه جدا. ايه هي؟ اول هايلايت ان no one size fit all. يعني معناها ايه؟ ما ينفعش نقول النيوتريشن ثيرابي دايابيتس حاجه برود، must be individualized. تاني حاجه ان كل الدايابيتك بيشنت must have nutritional therapy. first line of treatment. ما ينفعش اقول طب دايابيتس لا طبعا طب تايب 2 طب على انسولين. كل الدايابيتك بيشنت must have nutrition therapy. last one ان النيوتريشن ثيرابي دي مش مجرد في بدايه المريض او نتيجه اول مره، لا ده انا محتاج اعملها ري اسسمنت. افرض المريض بقى ان كنترول او الويت تشينجز او حصل له كوموربيديتي او غير الانديكيشن، فمحتاج اعمل ري اسسمنت للنيوتريشن ثيرابي مع اي تغيير في حاله المريض. هو ايه الميديكال نيوتريشن ثيرابي؟ بنسمع عنها كتير. الميديكال نيوتريشن ثيرابي هي use specific nutrition to treat illness. يعني medical nutrition دي مش مجرد adjuvant، دي ثيرابيوتيك، وهي include two stages assessment ودي عايزه قريتها بالتفصيل وتريتمنت. دي عايزه قريت المحاضره دي بالتفصيل فانا هعديها. ايه هو الجولز اوف ميديكال نيوتريشن ثيرابي؟ ايه اهميه الميديكال نيوتريشن ثيرابي؟ اول 3 جولز مهمين جدا ونقدر نحققهم او نقدر نحققهم. الميديكال نيوتريشن ثيرابي كان امبروف HbA1c بلاد بريشر اند كوليسترول ليفل. مش كده وبس، ده اتشيف اي بريفنت دايابيتك كومبليكيشن. هو انا لما اعمل كنترول للدايابيتس والبلاد جلوكوز والبلاد بريشر والكوليسترول اكيد هنعمل كومبليكيشن. بس المهم جدا وانا بحقق الجول بتاعي ما انساش الثلاثه دول. ايه هو؟ ادريس نيوتريشنال نيدز اكوردنج تو بيرسونال اند كالتشر بيرفكت. يعني ايه؟ ما ينفعش اجبر المريض بتاعي على دايت معين، لازم احترم الكالتشر بتاعته، لازم اخليه ياكل الاكل اللي بيحبه بس هيلثي. يعني ما اقدرش اقول له لا لازم تعمل كده بيمنع كده، لا احاول اعدل معاه وانصحه واختار الهيلثي من اللي هو بيحبه. ومش كده وبس، ده انا لازم اخلي المريض يحب الاكل، علشان المشكله ان في ايه؟ المريض بيعمل ايه؟ بيتابع معانا في الاول وبعد كده ما بيكملش. لازم وانا بعمل له ديزاين ان انا احترم بيحب ايه في الاكل واخليه مستمتع بالاكل. كمان واهم حاجه بقى اخر حاجه، حكايه ان اقول للمريض اليوم الاول تاكل ايه واليوم الثاني تاكل ايه واليوم الثالث، دي مش براكتيكال اتول. لازم يبقى في تشويس. افرض كل واحد سوشيال ايكونوميك مختلف، افرض مش قادر يشتري دي النهارده، ما معهوش فلوس مش حابب، فانا هديله تشويس كتيره ويختار هو منها. طب الاجنده بتاعتي ازاي احسب كالوري انتيك؟ الهيتنج باترن والمايكروميتر ديستريبيوشن كيتوجينيك دايتس دي اعتقد سمعنا عنها كلام كتير، في دايلما كبيره قوي. مايكروميتر اند نون ميتر سويترز برضه في كلام فيها جديد. جلايسيميك اندكس. طيب قبل ما اعمل اي ديزاين من النيوتريشن ثيرابي لازم كالكوليت كالوري انتيك. كمان انكارج انكريز فيزيكال اكتيفيتي. نيجي بقى في الحاجات دي مهمه قوي بنعملها في المرض. ايه هي؟ الكونسستنسي ان داي تو داي كربوهيدرات. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش ان الكربوهيدرات في الاكل هو مختلف، لازم كميه الكربوهيدرات اللي بياخدها في الفطار زي ثابته وفي الغداء ثابته وفي العشاء ثابته وفي السناكس برضه ثابته. يعني مش مره ياخد كميه كربوهيدرات كتيره ومره ياخد قليله، يا مره ياخد سناكس مره ما ياخدش سناكس. ده هيعمل الضغط الجلوكوز بتاعه هيبقى عنده كنترول. فلازم حاجه اسمها نثبت كميه الكربوهيدرات في كل كيس. انا بقول كميه الكربوهيدرات مش بقول نوع الدايتس، لان في بعد كده لما هشرحها الكارب كاونتنج، فلازم تكون ثابته. يعني الكميه اللي هياخدها في الفطار زي اللي هياخدها في الغداء في العشاء ثابته يوميا. والسناكس كمان مهمه جدا. وانا بحسب الكالوريز انا مش بقول له تاخد 2000 كالوريز واسيبه، لا الكومبوننت بتاعت الكالوريز يا ترى بياخد فيتامينز كافي، بياخد مينرال كافي. ما انا لو انا اديته الحاجات دي مش هضطر اديله سبلمنتيشن. واخر حاجه مهمه جدا جدا التايمنج اوف ميل اند سناكس. ليه؟ ده دايابيتك بيشنت ما ينفعش اقول له خد النيوتريشن ثيرابي بتاعتك مالهاش علاقه بالانسولين. ازاي؟ يعني المريض اللي بياخد ستارت او ميكس غير اللي بياخد بيتا بولوس غير الاورال. ليه؟ يعني المريض اللي بياخد انسولين ميكس معروف انه بياخد انسولين قبل الفطار ولازم ياخد سناكس بعد 3 ساعات عشان يحصل بيك.
عملش كده هيحصل ايه؟ هيحصل له هايبوجلايسيميا. طب لو حصل له هايبوجلايسيميا وما كانش ساعتها هيحصل ايه؟ ريباوند هايبوجلايسيميا، فلاكتويشن، طالعين نازلين، مفيش كنترول. فعشان كده بنقول له ده انت هتاخد الانسولين في الوقت ده، وهتفطر الساعه كام؟ هتاخد سناكس الساعه كام؟ والغدا الساعه كام؟ والغدا ايه والعشاء ايه؟ طبعا البيزا بونص مختلف، البيزا ده بياخد لوحده بالليل، والبونص بيبقى بيساعده شويه ماليون، لانه ممكن يغيره حسب الاكل. يبقى لازم التايمنج وانا بديله النيوتريشن هقول له بياخد امتى وعلاقته بالانسولين. طب انا بقول كالوري انتيك، طب احسبها ازاي؟ احنا اتعودنا ان احنا بنعمل هارس بيلدنج واتساب. لا فهمت؟ اوكي. هو ازاي نحسب كالوري انتيك؟ احنا اتعودنا على الهارس بيلدنج ايكويشن، دي بتعتمد على الايج والسكس وشويه فلسفه. لكن في طريقه سهله اسمها شورت ميثود بتحسب اللي هي 1 كيلو كالوري في كي جي بير اور، 2 جي بير اور. يعني ايه؟ لو واحد وزنه 70 في 24 هتدينا رص. طب في طريقه ثانيه؟ احنا متعودين دلوقتي على الاونلاين ندخل الايج والسكس والويت والهايت هتطلع. في بقى طريقه بسيطه جدا كلنا بنعملها اللي هي حسب الاكتيفيتي والايج والسكس. يعني لو واحده اوبيز او واحد اوبيز واكتف رين اكتف كفايه عليه 20 كيلو كالوري في كي جي. لو اكتف وومن سيدنتري ميل والايج اولد كفايه 25. لكن لو فيري اكتف وومن ممكن نديها 30 كيلو كالوري في كي جي. طب ايه اللي تحت دي؟ احنا ممكن ادي 40 كيلو كالوري في كي جي. الاندر ويت، انا وظيفتي في الميديكال نيوتريشن سيرفي ده مش اقلل الويت، انا وظيفتي اخلي ايديال بودي ويت. يعني الاندر ويت انا المفروض احسن الويت. احنا كلنا بنركز ان طبعا كومن ان معظم الدايابيتس اوفر ويت، لكن في ناس اندر ويت، فمهم ان يكون ايديال بودي ويت. طيب برضه دي مهمه قوي، وكلنا عارفين ان مجرد ان المريض يفقد من 5 ل 10% من وزنه في الاول ده بيحصل امبروفمنت في كل حاجه، في البلاد كوليسترول، البلاد جلوكوز، في الويت. ممكن بعض الناس يحصل لهم ريفرسال كانوا في الايرلي. طب ازاي المريض ينزل وزن؟ عن طريق ان احنا بنساعد الفيزيكال اكتيفيتي. كمان احنا حسبنا قبل كده اللي هي الكالوري دي. طيب لو المريض بياخد 2000 في اليوم وطرحت 500 من ال 2000 اديته 1500 معناها هينقص نص كيلو في الاسبوع. لو طرحت 1000 هينقص كيلو في الاسبوع. طب ايه الدايتس اللي بتساعدنا ننزل البودي ويت؟ دي هتكلم بعد كده بديتيلز عنها. لو كالوري دايتس اللي هي بيبقى كالوريز اقل من 1200 وفيري لو اللي بتبقى اقل من 500. دي هتكلم عنها ديتيل بعد كده. ايتنج باترن اوف دايبيتس. هو انا برضه زي ما قلت انا هتكلم على اخر جايد لاينز في الامريكان دايبيتك اسوشيشن، وبرضه دي قالت على الايتنج باترن الدايبيتك كلهم. اهم حاجه هي اول حاجه في السلايدز، مفيش حاجه اسمها سنجل دايتري ايتنج باترن. يعني مش هي نوع واحد من الدايت ينفع لكل الدايبيتك، في ديفرنت دايت هنشوفها دلوقتي، كل واحده لها مميزاتها كل واحده وعيوبها وبتختلف من واحد لواحد. احنا مش بنقول انديفيدواليزد يعني كل مريض مختلف عن التاني. طيب السلايدز دي هو دي ايتنج باترن، دي اخر واحده زي ما اتفقنا في 2020. دي الامريكان ناس العاديه الكومن مش عليها مش مهمه قوي لان احنا مجرد هيلثي لايف ستايل. لكن انا الميديتيريان دايت دي هتكلم عنها ديتيلز مهمه جدا. برضه الايام دي كثر الحديث على الفيجان والفيجيتيريان. موضوع بقى اللو فات والفيري لو فات مش فيها كلام كتير، هو كل الموضوع ان اللو فات دايت ان احنا بنقلل الفات انتيك في الدايت اقل من 30% ولسه في اقل من 10. طب فيري لو فات لا، ده الفات كله اقل من 10% من كميه الاكل. اوكي؟ اللو فات انواع دايتس كتير، ايتنج باترن كتير، اما ميديتيريان اما فيجيتال فيجان او فيجيتيريان او لو فات وفيري لو فات. اللو فات وفيري لو فات مش عليهم كلام كتير الايام دي، انا مش هركز عليهم. السلايد دي برضه اللو كارب والفيري لو كارب اللي هي كيتوجين هتكلم عليها بالتفصيل، والداش والبيلو. اوكي؟ طيب عشان اللو كارب مش هتكلم عليها بالتفصيل، هو ايه الفرق بين اللو كارب والفيري لو كارب؟ كميه الكربوهيدرات، اللو كارب بياخد اقل من 100 جرام كربوهيدرات بالدي، في اللو كارب اقل من 50 او لو برسنتج من 26 ل 45 والثاني اقل من 26. طبعا كيتوجينيك هتكلم عليها بالتفصيل والداش هتكلم عليها بالتفصيل. موضوع الفيديو ده حاجه كده جاب الانسان بدائي، كلمه بيلي الانسان بدائي، كان بياكلوا الاسماك والخضروات والبيض لكن ما بياكلوش جرينز وديل. بس دي تعتبر نوع من الكيتوجينيك شويه بس مش كومن يعني. الميديتيريان دايت للاسف احنا من الميديتيريان ما بنتبعش الدايت دي، الدايت دي جميله جدا جدا زي ما احنا شايفين ان
كان في ستادي ان هي عملت من 28 30% ريدكشن في كارديوفاسكولار. هي ايه الدايت دي؟ زي ما احنا شايفين البيت بتاعها ستارش، بس الستارش بتاعها مش ستارش عادي من الجولد جرين اللي هو البراون، بس عاوزين ناخد بالنا ان البراون اوقات بيبقى مغشوش، بيبقى واقع على شوكولاته وحاجات كده. البراون الجولد جرين متاكدين ان هو معمول من الحبوب الكامله. يعني البيت بتاعها موجود فيه بريد بيبقى فيه زود. وبعد كده الفيجيتابل فروتس، واهم حاجه برضه بيستخدموا زيت الزيتون اوليف اويل كمون ساتورين، لكن الحاجات الثانيه قليله قوي. طب الداش، ايه الفرق في الداش؟ احنا في البيت في الداش هنا بيستخدموا الفروت والفيجيتابلز اكتر حاجه. 4 5 سيرفيس من الفروت و4 5 سيرفيس من الفيجيتابل، والفات قليله. انا مش مطول في الدرس دي لان انا كل معظم كلامي النهارده هيبقى على الكيتو دايت. بس نسمع كتير قوي الايام دي انا فيجيتيريان، انا فيجن. هو ايه الفرق بين الفيجيتيريان والفيجن؟ الناس الفيجيتيريان دول ما بياكلوش اي حاجه فيها لحوم، اي حاجه بتتحط. ميت ما بياكلوش لحوم او اسماك او فراخ. طبعا انت بنتكلم عن الصيد الايام دي، الحاجات دي برضه ما بتتاكلش فيجيتيريان. طب في انواع من الفيجيتيريان بنسمع عن حاجه اسمها لاكتو اوفر. دول الفيجيتيريان دول بياكلوا بيض ويشربوا البيض، لكن لو لاكتو بس ما بياكلوش بيض بيشربوا البيض، لو اوفو بس بياكلوا بيض وما بيشربوش البيض. واضحه؟ طب لو هم لا بياكلوا بيض ولا البان ولا دول يبقوا الفيجن. اوكي؟ كيتوجينيك دايت وكلام كتير ومين مع ومين ضد. انا حاولت اقرا كتير جدا فيها وان شاء الله نحاول نوصل للكلام الاساسي. هو احنا بنتكلم عن دايبيتك بيشنت، يعني كيتوزيس، يعني كيتو اسيدوزيس. يا ترى الكيتوجينيك دايت هتعمل كيتو اسيدوزيس؟ يا ترى ايه الفرق بين الكيتوزيس والكيتو اسيدوزيس؟ الكيتوزيس دي حاجه فيسيولوجيكال ميتابوليك في الصيام، او لو واحد بياكل فات كتير بيحصل ايه؟ بيزيد الكيتون بودي، بس بيزيد بليفل ما بيتعداش الفسيولوجيكال 0.5 to 3. يعني الكيتوزيس دي ميتابوليك ستيت مش باثولوجيكال ستيت، بيزيد بتحصل في الفاستنج. كل سنه وانتم طيبين، رمضان جاي هتكلم عن الفسيولوجي فاستنج بعد شويه. لكن الكيتو بودي بتاعها مش بيزيد اكتر من 3، لكن في الكيتو اسيدوز دي باثولوجيكال خاصه في تايب 1 دايبيتس الكيتو بودي بتبقى اكتر من 10. شويه توضيح شويه. هنا معدل الكيتو بودي اقل من الستين، يعني لو واحد ولسه واكل هو بياخد مده كربوهيدرات دايت، كيتو بودي النورمال اقل من 0.1. طب لو هو فاستنج من 0.1 to 3. طب فيري لو كربوهيدرات دايت يعني بياخد كميه كربوهيدرات اقل من 50، الكيتو بودي بتزيد لكن من 0.5 to 3 ما تزيدش عن كده. طب لو عمل اكسرسايز وهو بياخد كيتوجينيك دايت هتزيد بس ل 5، لكن ده كيتو اسيدوز لا احنا وصلنا 20. طب يا ترى الكيتوجينيك دايت ممكن تخلي المريض يدخل بكيتو اسيدوز؟ هنشوف برضه. ده الفسيولوجي اوف فاستنج. هو اول ما الانسان اول 3 ساعات بعد الاكل زي الطبيعي بيحصل ميتابوليزم ودايجيشن للفود وكمان فاتي اسيد وامينو اسيد والانسولين بيحصل لهم دوزيشن، ده الطبيعي اول 3 ساعات. خلي بالك بعد 4 ساعات احنا بنيجي نتكلم عن مريض الدايبيتك بنقول سناكس. ليه؟ بعد 4 ساعات بيحصل تغيرات. ايه التغيرات؟ البلاد جلوكوز قل، ميال البلاد جلوكوز الانسولين بيقل، بيجي بقى الجلوكاجون يزيد. عشان ايه؟ ما اول الجلوكاجون يزيد هيحصل ايه؟ جلايكوجينوزيس، بدايه جلايكوجينوزيس. طب لما بيحصل جلايكوجينوزيس بيحصل ايه؟ بيحصل دايورسيس. العمليه دي كمان بتعمل دايورسيس يعني لوس اوف ووتر. تاني حاجه بيحصل لايبوز، وبعد ما بيحصل لايبوز الفاتي اسيد تروح ليفر في البيتا اوكسيديشن تكون لنا الكيتو بودي الاسيتيك اسيد والبيتا هيدروكسي. الكيتو بودي نفسها لها دايوريتك افكت. وانا ليه بركز في الموضوع ده؟ لان احنا عارفين الكيتوجين دايت للويت للاوبيستي. طب ازاي بتعمل ويت لوس؟ انا ما اتكلمتش عليها كتير في المناطق الكيتوجين دايت كبيره قوي، بس هو بتعمل ويت لوس عن طريق كذا حاجه. اول حاجه لوس اوف ووتر، اول حاجه لوس اوف ووتر. ازاي؟ الكيتو بودي لها دايوريتك افكت. تاني حاجه الجلايكوجينوزيس بيعمل دايوريتك افكت. بعد ما بيبقى لوس اوف ووتر في اول ستيب بيحصل لوس اوف فات لانها بيحصل لايبوز. لكن كمان اللي المصري ممكن يحصل لها من لونج ران يحصل لها لوس. عشان كده بعض الناس الكيتوجينيك دايت مش بننصحهم على الكيتو دايت ان هم يعملوا اكسرسايز، لان اصلا الاكسرسايز طبعا بيحسن الكيتوجينيك دايت بيحسن اللوس، بس هم بيكونوا بيعملوا فتيج لما نشوف سايد افكت فبيبقوا مش غير قادرين. ففي بعض انواع من الكيتوجينيك دايت بتساعدهم شويه ان هم يمارسوا الاكتيفيتي. طيب ده احنا وصلنا لغايه 24 ساعه. دي بقى مراحل الفاستنج الشديده بقى من يوم 3 ايام 3 ايام ل 5 واكثر. هو انا بس هوضح حاجه ان كل ما الفاستنج بيزيد اللايبوزيس، بيزيد الفاتي اسيد،
بيحصل الجرل، احنا عارفين ان الجرل هرمون ابيتايت بيقل. كمان الكيتو بودي بدات تزيد اهي من 0.5 to 2 ده خلال 3 ايام. ده بعد 3 ايام بقى الموضوع وصل اللي هو الكيتو بودي زادت. هنا الانسولين جلوكوز فاكتور 1 بدا يقل. احنا بنتكلم على سبيل فاستنج، الناس اللي ستارفيشن، الناس اللي ما بياكلوش خالص، اللي هم بعد 3 ايام 120 يوم. في الاخر السبيل ستارفيشن ممكن يوصل لدايبيتيك اسيدوز، سبيل اسيدوز اندوكوما. كيتوجينيك دايت، ايه هي بقى قصه كيتوجينيك دايت؟ دي نوع من الريستريكتيف دايت، يعني ايه؟ في حاجات مش مسموح بيها. الكاركترز بتاعها انها هاي فات، اكل بروتين، لو كربوهيدرات. اكل بروتين يعني لسه البروتين تعرفوا عليها. طب هي حاجه جديده، كلام كتير قوي عليها الايام دي، لا طبعا دي من سنه 1923. الكيتوجينيك دايت دي اتعملت علشان الابيليبسي، كانوا بيعملوها ديزاين للمرضى الابيليبسي. ليه بقى؟ الكيتوزيس بيقلل البرين ثريشولد، الكيتوزيس بيزود السيربرال بلاد فلو، بيقلل اوكسيديتيف ستريس، الكيتوزيس كويس جدا سبيشال للبرين، بيزود السيربرال بلاد فلو، انتي اوكسيدنت، بيحسن الميتوكوندريال ديسفانكشن. فهي اصلا بنسمع عنها كتير مع الابيليبسي. طب هي فكرتها في ايه؟ فكرتها الدايت بتاعتها عباره عن 75% من فات، 20% بروتين، ودي الليبرال الافرج الطبيعي، 5% من كربوهيدرات بس. طب يا ترى ده احنا دايبيتك والموضوع ده خطر ولا لا؟ هو ازاي بتحصل كيتوجينيك دايت؟ احنا اتكلمنا عن السوشيال فاستنج، هي قريبه من السوشيال كيتوجينيك دايت، بس انا عاوزه اركز على الحته دي مهمه قوي. هو انا لما بقول بزود الفات في الاكل مش معناها ان انا باخد ساتوريتد فات. سوري، احنا محتاجين ياخدوا لي انساتوريتد ومش ساتوريتد. اصل في ناس عندها اعتقاد كل دهون يلا بقى حمر وسمنه، لا الهيلثي بزود الفات بس تكون بولي انساتوريتد ومش ساتوريتد. لكن الساتوريتد مش مفضله او تكون نسبه قليله. بيحصل نفس الكلام، بيحصل جلايكوليسيس، بيقلل بقى الجلوكوز، يقلل الانسولين، يزيد الجلوكاجون، يحصل جلايكوليسيس ويكون الكيتو بودي ده اللي قلتها من شويه زي الفاستنج. طب هي نوع واحد كيتوجينيك دايت؟ لا فيها فرايتي، الفرايتي دي حسب البرسنتج الفات وكربوهيدرات بروتين. الكلاسيكال هنلاقي ان الفاتس فيها زياده قوي. الموديفايد اتيكال واللو جلايسيميك اندكس والميديم تشين الفاتس بتقل فيها شويه. طيب هو الكيتو بودي دي كسورس اوف انرجي ده عاديه للجسم؟ الجسم ممكن يستفيد منها؟ الهارت والماسل والكدني ممكن تستخدمها سورس اوف انرجي. ده مش كمان كده بس، ده البلاد برين بارل بيستخدم، البرين بيستخدم كيتوجينيك دايت، انا لسه بقول بيستخدم في البرين دي. ده مش كده بس، ده بتدينا طاقه اكتر من الجلوكوز، يعني 100 جرام جلوكوز بيدينا 3700، لكن البيتا هيدروكسي سبيسيفيك بيوصل 9000 و10000. يعني الانرجي اللي بتطلع من الكيتونز اعلى من الجلوكوز. يعني استخداماتها انا طبعا مش هركز غير على الدايبيتس، بس زي ما احنا شايفين الابيليبسي والكانسر بيستخدم كتير قوي في الكانسر الايام دي، الاوتيزم والالزهايمر، كمان ميتابوليك سندروم، الاوفر ويت والهارت ديزيز والبي سي او والاكل. ده بقى الكيتوجينيك دايت. من سنه 2019 الاي دي اي انفولد او دخلت كيتوجينيك دايت. هي الكيتوجينيك دايت بيقولوا عليها فيري لو كربوهيدرات دايت، اوكي؟ دي ايكوال للكيتوجينيك دايت. دخلتها من ضمن الايتنج باترن، بس لمين؟ هي الجايد لاينز للدايابيتس تايب 1 ولا تايب 2؟ ايه رايك؟ تايب 1 دول ناس عندهم ابسولوت انسولين ديفيشنسي. الفاستنج الواحد ممكن بيدخلهم في ستريس وكاونتر جلاتين ودايابيتيك اسيدوز، وفي نوع من الكيتو اسيدوز مش هايبر جلاسيميا اسمه ايه جلاسيميا كيتو اسيدوز، فيفضل تايب 1 ما يعملوش كيتوجينيك دايت. مفيش اي ستادي وهو في هازارد كتير قوي. طيب تايب 2 البريجننت فيميل جيستيشن دايابيتس تعمل كيتوجينيك دايت؟ نو. اللاكتيتنج؟ نو. يعني احنا كيتوجينيك دايت للدايابيتك، بس خلي بالنا في حاجات، مش كل الدايابيتك. تاني حاجه هي بتستخدم لمده قد ايه؟ شورت تيرم ولا لونج تيرم؟ يعني مش عليها ولا فتره طويله؟ لا شورت تيرم، لان كل ستادي من لونج تيرم اولا مفيش ستادي كامله، تاني حاجه معظمها انيمال هنتكلم عليها شويه وفيها هازارد، يعني زي ما هنشوف بتحسن التوتال كوليسترول، بتحسن اتش دي ال، الترايجليسرايد، لكن للاسف بتزود ال دي ال. اوكي؟ ولها ادفيرس افكت ثانيه هقولها. طيب هي دي اكسبيرمنتال ستادي، وزي انا شرحت المحاضره دي قبل كده، وكان عندي مره ستادي على اكسبيرمنتال على الفئران، فكنت عارفه ليه اعتقد دي المشكله في ايه. هنا الستادي دي مع اللونج تيرم كيتوجينيك دايت قالت ان
في المايس بيحصل لهم بيتا والفا سيل ناس ديستراكشن وتقل. يعني اللونج تيرم كيتوجينيك دايت ممكن تبقى هازاردز بس دي اكسبيرمنتال. بس انا وجهه نظري ان احنا كنا شغالين على الانيمال على الفئران، كان لما بنيجي نديهم كيتوجينيك دايتس بنديهم الساتوريتد. انا ما بعملش حاجه قاعد او ماي جاد ده كيتوجينيك ماشي. طب هعديها بسرعه. طب ما اخدش راحتي بقى اعدي. طب هعدي. طب خلاص هعدي يعني. طيب برضه دي كسربل الكيتوجينيك دايت مع مريض كان اكتر من 60 سنه وكان عنده دايابيتس خليته دخل في ستارفيشن كده اسيوس. اوكي؟ ما بيقلبش. اوكي. طيب احنا قلنا مميزات الكيتوجينيك دايت. طب ايه بقى الادفيرس افكت؟ في حاجه اسمها كيتو فلو، دي بتحصل في الاول لان حصل تشينج في الميتابوليزم، كان بنستخدم جلوكوز بقينا بنستخدم كيتو بودي. من اسمها ايه كيتو فلو دي؟ فلو بيبقى فيه فيفر، في فاتيج وارتابيلتي وليثرجي وممكن يحصل هايبوغلايسيميا. طب مع الكورونيك بيحصل ايه؟ بيزيد ال دي ال كوليسترول، بيحصل لوس في البون مينرال دنسيتي، بيحصل كيدني ستونز وال اي جي اف تيرمون. كمان النيوتريشن دي البايوتين والايودين بتحصل كل دي بتقل. دي معلش دي كورونيك كومبليكيشن لو كده. في بعض الستادي بتقول ان الفاتي ليفر بتزيد مع الكيتوجينيك دايت وبيحصل كيدني ستون وفيتامين ديفيشنسي. طيب دي برضه بسرعه كده ايه الكوشنز لو المريض بتاعي بياخد اورال او بياخد انسولين، خلي بالك الكيتوجينيك دايت هتعمل هايبوغلايسيميا، لازم اعدله الدواء بتاعي. تاني حاجه من الاول لو المريض عنده بانكياتايتس او ليفر سيفيلير او ديس اوردر في التمرين او بيتا اوكسيديشن ممنوع يعمل كيتوجينيك دايت. ده تايب 2 عادي ان احنا قلنا ممكن يعمل، دي ممنوع يعني. طيب الكونديشن يفضل قبل ما نعمل كيتوجينيك دايت نعمل اللاب العادي سي بي سي والليفر فانكشن والكيدني فانكشن والليفل بروفايل. طب هيبقى في وقت اقول كل يوم ما اكلش ليه ولا اعديها؟ اقول دلوقتي؟ لا ده خلاص على وشك. بس هي دي حاجات بنتكلم. هو المريض ده بياخد لو كارب. اللو كارب الكربوهيدرات موجوده فين؟ موجوده في الفروتس وموجوده في الفيجيتابل وفي الستارش وموجوده في الديل برودكت. مريض كيتوجينيك مش المريض بقى الكيتوجينيك ده بتاخد الهيلثي كمان. الكربوهيدرات السورس الوحيد المسموح بيه النون ستارش فيجيتابل، يعني ايه؟ الخضروات اللي فوق الارض زي ما بيقولوا، الطماطم والخيار والفلفل والخس دي بس، لكن لا بطاطس ولا كوسه ولا بقوليات ولا جريد دي ممنوع. يعني الكربوهيدرات 5% بياخدوا دول، ومن الفاكهه البيري بس فراوله. اوكي؟ نيجي بقى على الفات زي ما اتفقنا نستخدم المكسرات والسيدز والاوليف اويل الحاجات الهيلثي. نيجي بقى على البروتين، الجبن بيفضل الشيدر والجوت والكريم. الحاجات البروسيس بيبقى اوقات بيحطوا عليها كربوهيدرات فمش يعني جبنه رومي وبعض الجبن الثانيه اوقات بيحطوا عليها في المكونات بطاطس حاجات كده غريبه، فطبعا هندخلها مش هتبقى هيلثي. الافوكادو جميل قوي الافوكادو، بيبقى من الحاجات اللي حلوه في الكيتوجينيك دايت. هو بقفل عليها خلاص. خلاص انا همشي خلاص. ودي الاكل اللي ما باكلهوش. وده السناكس، انا هسيب المحاضره لو حد عاوزها عشان الوقت. ودي لو كارب لايف. مفيش وقت. لا هي لسه كام صلاه قدامك 5 دقايق. قدامي 5 دقايق. طيب لا خد نفسي ايه حضرتك عاوز تقولي بسرعه. طيب اي دايت فيها ماكرو نيوترينتس ومايكرو نيوترينتس. ماكرو نيوترينتس اللي هي كربوهيدرات وفات وبروتين. الكربوهيدرات زي ما كنت بتكلم في ستارشي فيجيتابل ونون ستارشي، يفضل ناخدها من الكومبلكس اللي هي ميلي جرينز ونون ستارشي. طب بالنسبه للبروتين انا اخر جايه طالب ركزت على البروتين في حاجه معينه. المريض اللي عنده هايبوغلايسيميا ما ناخدش حاجه فيها بروتين لانها بتقلل الجاستريك امتي فمش هتطلع الهايبوغلايسيميا. يعني الشوكولاته مثلا يكون احنا عندنا هايبوغلايسيميا ما ناخدش شوكولاته. طب الفاتس زي ما احنا عارفين في الفاتس الجايد لاينز ما بتتكلمش عن كميه الفاتس، بتتكلم عن الكواليتي. يعني احنا بنقول في كيتوجينيك دايت فالفاتس الكواليتي اهم من الكوانتيتي. طيب المايكرو نيوترينت موضوع سبلمنتيشن. احنا لو المريض ياخد اكل صحي مش هيحتاج سبلمنتيشن. الجايد لاين مفيش سبلمنتيشن طول ما هو ما عندوش ديفيشنسي. الفايبرز لكل 1000 كالوري 14 جرام. الصوديوم ما يقلش عن معلقه صغيره، المعلقه دي 5 مللي صوديوم كلورايد، 1.7 كلورايد و2.4 صوديوم. يعني دي مسموح بيه معلقه صغيره
ملح في اليوم. زي ما بنتكلم على السبلمنتيشن لو في ديفيشنسي بس. طب نون نيوترال سويتنرز هي اف دي ابروف، بس اخر ستاتس بتقول ان هي بتزود الويت، فيفضل نقلل منها. ده اخر كلام، وانا يعني عملت ستاتس في الموضوع ده. بتزود الويت فمش مستحب. الجلايسيميك اندكس ما هي كيف هتتكلم عنه؟ كان اول ولا هتتكلم عنه؟ مش عارفه. طب هو الجلايسيميك اندكس مش كل الكربوهيدرات زي بعض. في كربوهيدرات بيعلي سكر قوي وفي كربوهيدرات ما بيعليش. يعني البرتقانيه لو كلناها زي ما هي غير ما نشربها عصير، نفس البرتقانيه من غير ما تضيف حاجه، كلناها زي ما هي مش هتعلي سكر قوي عشان فيها فايبر. شربناها عصير هتزود السكر. طيب البطاطس لو كلناها مسلوقه مش هقول محمره بقى، حاطين عليها زيت زيتون، مين يعلي السكر؟ المسلوقه من غير زيت زيتون. الزيوت تقلل الجلايسيميك اندكس. طب الاكل مستوي قوي ولا الاكل نص سوا؟ مين يعلي السكر اكتر؟ المستوي قوي. يعني كل ما يكون الستارش كومبلكس الفايبر بروتكت عاليه، الكوكينج ميثود رو بيخلي الجلايسيميك اندكس بتاع المريض يقل. كل ما يكون الجلايسيميك اندكس قليل كل ما يكون كويس. طبعا السلايد دي انترستنج جدا مفيش وقت ان انا اقولها. ده الجلايسيميك اندكس بتاع الاكل. ومثل no one size fits all. ده قبل كده الميديكال نيوتريشن ثيرابي should be for all diabetic patient. تايب 1 diabetes يفضل ما يعملهاش. تايب 2 على تايب 2 محتاج يعمل كربوهيدرات كاونتنج في النيوتريشن. الناس اللي هم على فيكس الانسولين دوز المفروض الكربوهيدرات كونتنت بتاعتهم زي ما قلت تكون ثابته. مفيش دايت باترن واحده تنفع كل دايبيتك، انا قلت انواعهم. ومن افضل الدايت باترن الميديترينيان الكيتوجينيك دايت، ممكن تستخدم في الاوفر ويت والاوبيس تايب 2 دايابيتس. وثانك يو.